في المنافسه القاريه عندهم 13 مباراه بدون فوز في لي كوب دافريك يلعبوهم كلهم سون كارت دي فيناليست وراهم الان كارت فيناليست. كارت فيناليست يسعد بورحلي. غدا البعض يقول بانه امكانيه استفاقه بين قوسين هجوم الجزائري قد يكون غدا، لانه دفاع غينيا يلعبوا كره جميله ولكن عندهم يعني حارس يلعب في الدرجه الثالثه، عندهم وسط دفاع ثقيل جدا. هل هي فرصه بونجاح غدا للبروز و لما لا يصبح او مسجل ديجا هدف يصبح هداف الدوره رفقه اللاعب النيجيري اليوم اللي سجل عنده 3 اهداف، ولاعب ساديو ماني اللي عنده 3 اهداف منذ بدايه الدوره. حبيت نقول كلمه برك على المنتخب المغربي. نعم. قبل ما نوليك الجزائر حبيت نقول انا لي ستاتيستيك في الماتش هذاك صبوا في صالح المنتخب في المروك، ولكن يعني بارفوا كي تشوف الماتش كيفاه فات ومن بعد تكون الاقصاء يعني كاين ناس بزاف يقولوا باللي لي جوار ومن بعد اسمه يعني لونترينور تكلموا على المدرب كلش كان ضدهم، راطاو لي زوكازون بينالتي راتي دو بينالتي راتي في اللي ستادير كلش جا ضدهم. واش هني كاين حاجه لكن يسعد لما يكون عندك فريق قوي حتى يكون كلش ضدك تفوز في 90 دقيقه وبعد 120 دقيقه ما تفوزش. تجي ضدك حاجه تجي ضدك ما تقدرش تفوز. يقول لك لا شونس سورو زود يعطيك صح. نولي المنتخب الجزائري. المنتخب الجزائري المنتخب الغيني يلعب 4-2-3-1 استادير لافورس تاعو تاع انا شفت شويه في ليماج تاعو في الميليو تيران وسط الميدان قوي، وسط الميدان تاعو قوي، يمروا الكرات يلعبوا كره جميله، يلعبوا مع الاطراف يخرجوا ثاني على الاطراف عندهم دو جوار ثاني واحد ادروات واحد اكوش ثاني يلعبوا. نعم عندهم دياورا وسيسي عندهم على الجهه اليمنى. نظن باللي لازم كونسونطراسيون توتال المنتخب الجزائري. المعركه راح تكون في وسط الميدان فيسك هما الفورس هي وسط الميدان. حبيت نقول حاجه ثانيه اليوم هي اللي كما يقولوا لي ميور ماتش دوك يبداو النيفو دوك من هذا التور هذا يبدا النيفو. شفنا مباراه كبيره اليوم بالمنتخب الكاميروني وكي تشوف النيفو يطلع يقدر يكونوا لي زوكازيون يكونوا طريرال. راهم لعبوا في افريقيا تطر غدوه يلعب كان سيستم ديفونسيف يخلط لك امور وين تقدر ما تقدرش من بعد تلحق لي بوا. كاين ملاحظه ماك نزيدها اضافه. شفنا الاحصائيات راح نشوفوا بعد الاحصائيات اللي فاتت رضوان تكلمنا غينيا تلقاو تقريبا 20 ركنيه ضدهم. نعم يعني في الكرات الثابته ولا هدف تسجل قويين بصح ولكن ما تسجلوش اهداف ولا هدف تسجل ما تسجلوش ما تسجلوش عليهم ما تسجلش في الكرات الثابته ما تسجلوش. انا حبيت نقول باللي يعني منتخب يعني لاباس به شفتي بالي كيف وين يلعبوا كره قدم. المعركه في وسط الميدان. الهجوم تكلمت على الهجوم تاع المنتخب الجزائري لازم اليوم ثاني ان شاء الله تكون معنا ريوسيت بونجاح لازم يزل بيسجل باش يبقى في الجهه لا ريوسيت باش يبقى يكونتيني. يعطيك الصحه. واللي هذا انا نقول باللي الجزائر يعني في احسن رواق في الفوز، ولكن كره القدم يعني فيها الغرايب هي كي تكون باطاي في ميليو تيران كيما راكم تقولوا على لاغيني صح يلعبوا كره القدم مليح ويمشيوها مليح. لازم الميليو تاعنا نون سولمون الميليو يتغلب بصح لي دو زيلي لو كان ما يشاركوش بيان سور في الدفاع وفي الهجوم باسكو كي نحكم بالون نلعب انا ونعطي لك منا ولا منا وتروح تمتم يعاودوا ريكيبيريوها ياكلوك فهمني. لازم لي دو زيلي يديروا الدور تاعهم كيما يلزم الحال افيك ان ميليو تيران كيف لا بونجاح ينجم يصيبوا له يعطوا له دي سوليسيون حلول يجيهم لي زيلي ولا يجيهم لي ميليو تيران وي مي لو كان يدوروا اون بارتي سوا لي زيلي يدوروا ميليو ماكاش ياكلوك والعكس كيف لازم الخمسه هادو لازم يدوروا كيف موسى صايب اسمح لي نكمل زياده اسمح لي على بونجاح كي ديفو يقولوا الناس ما عندوش ما كرياش ولا ما صدير كل مره اللي بيتو دي زوكازيون يطيحوا له كان بالك بربعه ولا اهداف. نعم ولكن الى بوزي سور لي ديفونس كان عنده ثقل كبير على الدفاع. غير كوني ماركي كون يسجل هدف راح يتحرر يقدر يسجل غدوه ان شاء الله تكون. موسى صايب لماذا في كل مره وانا اسال هذا السؤال يعني كم عندي الله يبارك 3 لاعبين يلعبوا في وسط الميدان ويلعبوا في المستوى العالي، علاش في كل مره وراس حربه لهذا سالته على بونجاح لماذا في كل مره يتكلمون على وسط الميدان ويقول لك هو نقطه ضعف او قوه اي منتخب؟ في بعض الأحيان بعض الفرق لما تشوف الأسماء لا تجد أسماء كلها تلعب في وسط الميدان.
مثلا المنتخب البرازيلي الكبير، المنتخب الارجنتيني، في بعض الاحيان يا با دي ميليو دو تيران تيب، يعني سي دي بوست تاعهم في وسط الميدان، لكن تلقى كره جميله. علاش في كل مره الكثير يقول لك لو يكون عندك وسط ميدان قوي على ليماج دو برشلونه مثلا لما كان انيستا مع تشافي، لماذا في كل مره الحديث على هذا وسط الميدان اللي هو يقلب الموازين في اي منتخب ولا في اي نادي؟ نو يا ماشي غير وسط الميدان، وسط الميدان سي فري سي لو كور دو جو، هو القلب الموتور تاع مي. لا عندك ان بون ميليو تيران ما عندكش دو بون فينيسور، سي كوم سي الخدمه هذيك ما تصلح لوالو. سي بور سا il faut avoir une complémentarité entre les trois compartiments. Mais كيما حنا par exemple si on revient au match à Zaïre تاع غدوه، donc l'étude elle a été faite par rapport à la possession de ballon تاع l'équipe adverse. شافوها باللي ليكيب تاع لا غيني elle تستحوذ الكره دائما، كل مباراه تاعها هي اللي عندها الاستحواذ. بور سا انا نشوف بالك يا با كوم ميليو تيران، دونك كما حنا شفنا في ليكيب تاع الجزائر عندها سون ماتش ريفيرونس تاع السنغال، دونك ils vont faire le même, ils vont rentrer avec le même état d'esprit كيما دخلوا مع السنغال راح يدخلوا اليوم. مثلا شفنا مباراه الكاميرون مع نيجيريا، نيجيريا هي اللي عندها، الكاميرون هي اللي عندها الاستحواذ على الكره 61%، والاخرين عندهم 39%، ولكن في نهايه المباراه نيجيريا فازت 3-2. باسكو سي بور سا لي ستاتستيك ils veulent rien dire. كتشوف باللي ليكيب كي دوميني با غاني. شفنا plusieurs équipes à l'époque la Mourinho qui élabore la Champions League, il donne le jeu à l'adversaire, mais هو l'efficacité c'est la plus importante ليه. هو à la fin هو اللي يربح. دونك ميم لا بوزيسيون دو بال عنده قليله، دونك ماشي هذاك هو الاهم. لي بلوز افيكاس ليفيكاسيتي كي كونت. علي بن شيخ، لماذا قلب له او وسط الميدان هو نقطة قوة كل المنتخبات؟ البعض يقول لك مع النظام الجديد وما أحدثه المنتخب الفرنسي في كأس العالم الأخيرة، لما تكون عندك ان ديفونس سوليد هذاك هو الصح، وتعرف كيفاش تلعب لي كونتر افيك دي جوار رابيد. ولكن في كل مرة يعود الحديث على أن وسط الميدان هو أهم شيء في أي منتخب. كي يكون عندك وسط ميدان قوي يمكن أن تنعش حظوظك في الفوز بأي مباراة. الميليو تيران هو الروح تاع الفريق. نعم. سي لو موتور دون ايكيب. تا سيتيت ليكزومبل دو ليكيب دو فرنسا، قال عندهم دفاع قوي، مي دفاع قوي بلي ميليو تيران بوغبا وكانتي هادو كاع يوليو يدافعوا. سيرتو هاد الثلاثه ما يخليوكش ديجا باش تلحق لا ديفونس تصعب لك، فهمني؟ ومن بعد كي يشدوا البالون من يمدوه يعاودوا يعطيوها لي ميليو تيران، هما من بعد يسربيو الاخرين، فهمني؟ نعم. انت سيتي تقالنا ليكزومبل تاع البارسا، علاش بارفوا سي فري كيما واش قال موسى سي جوست. انت علاش قلت لك مقبله انا لازم لي دو زيلي يشاركوا باش بونجاح يسجل. لي ميليو تيران كي يديروا الدور تاعهم وكاين دي زاتاكون افيكاس تبان خدمتهم. كي ما يكونوش لي زاتاكون ما يدوروش، شحال يعياو يشدوا، واش قلتها يا با ان مينيت قلتها لك، شحال يعياو يشدوا. بصح كي تكون لاطاك تمشيو الميليو هو يدور مليح، مام عندك ديفونس ضعيف كيما البارسا كانت عندهم ديفونس ضعيفه ما كانش تبان بزاف، لان البالون يشدوه بزاف ويشدوه بزاف ومن بعد يروحوا ويسجلوا، دونك ما تبانش بيكي يديرها قد راسو ما يبانش. علي انت شفت الماتش على المغرب البارح، دونك هكذا الميليو تيران il a pris la possession du ballon. هو بوصوفه دونك الخدمه ديالهم ما بانش باغابور على ليميناسيون لي زاتاكون ما ماركاوش. يعطيك الصح. سي بور سا تقول باللي سي ما داروا والو. بيان سور كون ماركاو لي زاتاكون كون تسجلوا تزيد تشوف انكور ميو. هل يمكن نلقاو اليوم علي بن شيخ انه الاكتشاف هذه الدوره هو اسماعيل بن ناصر؟ هذا جوار اللي ما يظهرلكش في التيران مي كيما حلا يفي، يعني يدير دي شوز اللي ما يقدر حتى واحد ينكر بانه يقوم بعمل كبير في وسط الميدان. نو بن ناصر جو بونس كي لا بروغريسي ويدير دور ما شاء الله في الوسط، ما يبانش بزاف. يا دي جوار هكذا ما يبانوش بزاف، علاه باسكو ما يقارديش بزاف بالون، غير يجي يمد يدون دو بون بال لي زاتاكون، فهمت؟ كيما محمد كان في ميليو تيران يخدم نمله كبيره بصح ما يبانش بزاف، ما يهضروش عليها بزاف. يا دي جوار ما يكونش ميديا، يا دي جوار هكذا. دونك بصح عند اللي يعرفوا البالون لا بروف، سمعت بلي داوه ميلان هكذا ما يقولوا 16 مليون اورو. سا فو دير كو لي تكنيسيان لي ريكروتور شافوا بلي هذا الولد هذا يلعب مليح بالون، خرج ميور جوار في بصح هاد لاكوب داف ما تقولش بن ناصر بان في هاد لاكوب دافريك بان بن ناصر،
نقول في هذا الكوب دافريك كاين بالليلي اللي بان لي الناس كاع نساتو صح. بان بزاف بالليلي ما نتكلموش على بزاف الناس ما احنا في الجزائر ما همش يعطيو له حقه بالليلي. تكلمنا عليه في البلاطو انا نقول دوك انت تكلمت على نظر احنا الجزائريين كاع ماناش نعطيو له حقه بالليلي. هذا واش حبيت نقول لك بالليلي بان بزاف في هذا لاكوب دافريك لا في بوكو شوز بدليل انه هو ذلك اللي سوليسيتي. ايه ان شاء الله يروح يزيد يروح اير. ولهذا قلت لك انايا شوف تم قبيله وريت بالماضي يتكلم مع لي قديوره وبالناصر ما كانش معاهم فغولي ستا ميليو تيران باغي من بعد ينجم يتكلم معاه ويتكلم معاهم. مي هنا الدور تاع فغولي وتاع بالناصر لازم يطلع لو نيفو خاطر قديوره باين الدور تاعو واش يكسر اللاعب يجيب البالون يخدم دفاعيا. مي هاد الزوج هادو يفوك يدوروا يريكيبير بوكو دو بال اي دون دو بون بال لي زاتاكون ويكونوا معهم كوم ابوي. هكذا تنجم تكون بين اللاطاك وهادو اللاعبين هادو كي يكونوا سا كونكورد يورا بوكو تشوز ان شاء الله. واضح. نروح نستمعوا الى تصريحات تراوري لاعب المنتخب ايضا المنتخب الغيني وما قاله عن لقاء الجزائر. Dans chaque compétition, il y a des équipes sur